السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، صباح الخير عليكم. اليوم رانا في بلدية بلايمور، وبلدية بلايمور معروفة بالثقافة تاعها، معروفة عندها. واش عندكم هنا في بلايمور؟ يعني بسم الله، السلام عليكم، مرحبا بكم عندنا. في بلايمور مثلا عندنا كسائر البلديات تجارة اللحوم، تجارة الدجاج، الزلابية، عندنا حوايج بزاف ملاح. يعني كباقي البلديات عندنا شهداء، عندنا مجاهدين، كاين اللي مازالوا احياء على قيد الحياة يعني وراهم مرضى، بالمناسبة نطلبوا لهم الشفاء. كاينين مجاهدين واللي توفاوا ربي يرحمهم، كاينين شهداء، كاينين راهم من الشهداء، يعني منطقة ثورية كباقي المناطق. يعطيك الصحة خويا. اليوم رانا عندك، هي عصام. عصام. عصام، راه اليوم رانا عندك، رانا في la boucherie تاعك. واش تخدم exactement؟ يعني خدمتك يعني؟ نخدموا اللحم، الدجاج، البقري. الله يبارك. نخدموا كلش، وهذا ال métier راه ورث من جد لجد. احنا راه جدنا الله يرحمه، جدي الطاهر، ومن بعد ابوي، عمامي، كل خادمين في ال métier هذا. الله يبارك، الله يبارك، يعني ما شاء الله. يعيش. يعني واش نعطيك انا سؤال صغير، واش مع قرب العيد دوكا وقرب العيد الاضحى، ان شاء الله نعيدوا بصحة ولا هنا. اللهم امين. اسعار واش هو، طالعين ولا هابطين شوية؟ الاسعار طالعين، وكاينه السبه اللي الناس راه مش عارفتها، انه العيد راه يقدم للوقت تاع الولادة تاع المال. كيما رمضان يقدم ب10 ايام، العيد ثاني راه يقدم، يولي الخروف اللي يزيد في اكتوبر ما يعيدش، ما يلحقش للعيد parce que ما وفاش 6 شهور، ما يجوزش. هذا هو الاشكال، يولي الخروف لازم له بعد 18 و 19 شهر باه يجوز للعيد، يولي يدور عليه عام ونص، parce que العيد راه يقدم الوقت الولادة اللي تولد فيها النعجه. هذه عطيتنا احنا نظره على الاسعار. يعطيك الصحة خويا. دوك نشوفوا ترى واش عندك، ونشوفوا ترى واش عندك و la boucherie، ونشوفوا ترى وين جاي. نعطيكم احنا الطريق حتى وين جاي ان شاء الله. الاستقلال. شارع الاستقلال، c'est normal، rue de la Liberté كيما نقولوا. هاي دوك اقعدوا معنا في la vidéo، مازلنا ما كملناش. كما راكم تشوفوا البلديه، بلديه بلايمور، كما راكم تشوفوا en face، وقلتوا البلدية قد قد عندنا la boucherie، ها la boucherie، ها كما راكم تشوفوا. كما راكم تشوفوا الطريق هذه راهي طريق، c'est une route nationale. هذه منها تدي للبرج، تدي العناصر البرج، ومنها كما نقولوا الجهة هذه تدي لبرج غدير، راس الواد، لاوازي. شاب صغير الله يبارك ما شاء الله، شاب هذا صغير معنا. واش من سنة تقرا؟ deuxième. ناحيتك اسمع، عاود، واش من سنة تقرا؟ deuxième. deuxième، نجحتها؟ آه. الله يبارك. واسمك؟ هاني. وتسكن هنا في بلايموره؟ اه. الله يبارك. وانت اخويا؟ نقرا سنة deuxième متوسط ونسكن لهنا في بلايمور. تسكن في بلايمور؟ آه. وناجح في قرايتك؟ ناجح. الله يبارك. قد جبت معدل؟ جبتو 15.03. هاي ولا، وانت قد جبتوه؟ جبت 18.04. الله يبارك، وخير منه واه. عند la boucherie كما راكم تشوفوها معلق les prix، كما راكم تشوفوها les prix، الله يبارك ما شاء الله، ما شاء الله عليه، الله يبارك ثاني ما شاء الله. ها اللحم محطوط، البيض، يعني كل شيء في les frigidaires، يعني الله يبارك ما شاء الله. les prix ما نقدرش نهضروا عليه les prix، كما قال لكم راه les prix راهم طالعين شوية. travail سي هشام راه plein travail، عصام، عصام، عصام راه plein travail. الله يبارك. راكم تشوفوا الله يبارك، هذا الشيخ الوالد ربي يرحمه، كما راكم تشوفوا ربي يرحمه. وقال لك هذا la boucherie هذا من جدد من جلد الجد، يعني الله يبارك من بكري. اعطينا كلمة صغيرة اخيرة. يا خويا نرحبوا بكم، والمحل محلكم. تجارة هذا احنا ماناش نديروا في التجارة، هذا راه ورث ورثناه من جد الجد، وان شاء الله نكونوا عند حسن الظن. وانت حبيت ال métier؟ c'est هذا normal، نحبوه من جد الجد هذا ال métier. اي والله. بارك الله فيكم ومرحبا بكم في كل وقت. يعطيك الصحة اخويا. عايش. هيا بسم الله ما شاء الله. اليوم رانا ثاني عند خياط والطرز ياسين. وشي ياسين؟ عند ياسين، يا عند ياسين الله يبارك. دوك ندخلوا عنده وشوفوا ترى واش عنده. بسم الله ما شاء الله، كما راكم تشوفوا الله يبارك ما شاء الله. يعني هذه اتولي تاع خياطة. ما شاء الله. اللي حاب يجي خيطه وجاي في بليمور في الشارع الحريه، en face البلديه، juste presque en face البلدية تاع بليمور كما راكم تشوفوها، ما شاء الله. حوايج يعني soit تاع الدار ولا تاع عراس ولا les robes كيما هذه robe de mariée، الله يبارك. Les robes de soirée. ما شاء الله. و l'atelier هذاكم الله يبارك، عندكم تاني تكريمات، راني نشوف ما شاء الله. عنده تكريمات. تحكينا ترى l'atelier برك هذا برك. السلام عليكم، معكم بالمهني ياسين، مختص في الطرز وتصميم رشمات طرز إلكتروني. بديت المجال ده في سنة 2017، أنا والوالدة، الوالدة بدأت قبلي في مجال الخياطة. أنا نخدموا تصديرة العروس، نخدموا كامل التقاليد الجزائرية، القبيلي، الشاوي، الوهراني، السطايفي، القسنطيني كامل. ها هم كيما راكم تشوفوهم قدامكم. ودوك نزيدو نديوكم machine الطرز، تشوفوا الخدمة في الماشينة، في الميكرو، كيفية تصميم رشمة نهزوها نحطوها. صافي تخدموا بالميكرو ثاني؟ نعم. الله يبارك. تصميم رشمات، اي موديل يبعثوه لنا نصموه نخدموه. يعطيك الصحة سيدي، دوك نشوفوا مع الميكرو. بعد عملية الطرز تكون الخياطة. لهنايا عندكم بعد عملية الطرز تجي عملية اللي بعدها بين الخياطة وبعدها تجي الحرج. عندنا ثاني منا طابلة تاع الفصالة، نخدمو ب les patrons، حاجة عصرية. هذه هي. نزيدو نروحو للدار. عندنا ثاني machine طرز إلكتروني ثاني لهنايا، نخدمو كامل، خيط شعرة، حرير، فتلة، نخدمو كلش. كيما هذه هاي روبة تاع دار. عندنا ثاني منا برنامج اللي نخدمو به، هو الويلكوم، تصميم كامل الرشمات حسب الطلب. كما عندنا معنا لهنايا موديل تاع كاراكو، من التصميم تاعنا هذا، تصميم عصري و كما كنتوا تشوفوا كنا مع ياسين. ياسين هو والعائلة تاعو ودارو كلهم يخدموا مع بعضهم. شوف حنا نشجعوا les jeunes هادو اللي راهم يخدموا واللي راهم يمدوا un plus للبلاد هذه. وكما قال لكم راه يخيط انواع واشكال تاع روبات، سواء قسنطينيه ولا صيفية ولا شاويه ولا طرقي ولا مزابي ولا وهراني ولا. كلمة صغيرة اخيرة معك انت ياسين. الكلمة اللي حاب نوجهها انه مازال ما عندناش الدعم. الدعم دوك ماشينه تروح تشري ماشينه مليار ولا باه تخدم وتدخل للسوق الجزائرية لازم تدخل بماشينه تسمى قوية. خاصنا الدعم، يفتحوا لنا l'ANSEJ باه نقدروا حنا les jeunes كيما هكذا خرجوا machine ونخدموا على رواحنا. هذا باه نطلعوا المنتج. باه نطلعوا الانتاج تاع البلاد تاعنا. هذه هي. كما راكم سمعتوا يخصوا الدعم، والدعم ان شاء الله هذا موش ساهل باش يجي، مو ساهل باش يجي. والله دخلت l'atelier هذا ما شاء الله، ما عندي ما نقول لكم. هذه الله يبارك، ياسين هذا راه الله يبارك، ما شاء الله. وحنا واش نطلبوا من عند الدولة، الدولة تعاونهم في l'ANSEJ ولا في هذاك باش ما يزيدوا يجيبوا matériel ويزيدوا يخدموا ان شاء الله. حنا من المنبر هذا واش نقول لكم؟ انا نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رانا اليوم قدام شوية درارجه، الله يبارك كما راكم تشوفوا. الله يبارك ما شاء الله. ها وراه، واعطينا كلمة صغيرة على المشوه هذه. يا اخي، هاد الجماعة هذو سمعت ناس نظاف، ناس السعر في متناول الجميع. تلقى الكبده هنا par exemple تجي تاكلها ب 3000 فرنك، 4000 فرنك. اللحم normal ب 3000، الشوا ب 2000. حتى ولا ما عندكش ثاني روح، سمعت ولا؟ كاين ولا ما كاينش يا جلال؟ كاينه. والله ما عندكش تاكل وتروح. الله يبارك. ناس نظاف الداخل. هاك كما راكم تشوفوها، الله يبارك. الله يبارك. يخدموا ليل ونهار، يعني ناس شباب يعني اللي قايم، والله غير قايم. ما عندهمش، عندهم يجري على الخبزة نتاعو. قال لك ندي القليل وما يهمنيش، قال لك وما نروحش للخارج، هذه قالها لي. قال لك انا ما نروحش للخارج ب 300 مليون نضيع روحي ونخلي بلادي هنا ورزق هنا. يعطيك ويعطيهم الصحة وبارك الله فيهم. يعطيك الصحة خويا، يعطيك الصحة. رانا عند شوية درارجة كما راكم تشوفوها، شوا ما شاء الله، معنا ما نقولوها. الله يبارك. يعني الحطة حاجة simple برك. والله حاجة simple تاع الشباب. معليش نصوروكم، معليش. كما راكم تشوفوا جماعة تاكل، الله يبارك ما شاء الله. ما شاء الله، الخبز محطوط بالقانون، الفريجيدير كاينين، يعني même حتى لداخل دخلناها تشوف، يعني حتى الخدامة ي connecté. الله يبارك ما شاء الله، ما شاء الله. السلام. هذا ثاني من الشبيبة تاع دازر راهم يعملوا. من الشبيبة تاعهم. بيكونجي كما راكم تشوفوا. و toujours انا في شارع الحورية في بلايمور. وما شاء الله كما راكم تشوفوها. روح عطينا كلمة صغيرة برك. اهلا وسهلا بكم في محل اخوه درارجه، سومه والسلعه، واهلا وسهلا بالضيوف تاعنا وكل من كل جهة، ومرحبا بكم. اللي عنده اهلا وسهلا، ما عندوش ثاني ومرحبا. يعطيك الصحة خويا برك. وكما راكم تشوفوها ويطرح في les côtes ويزيد يحسب فيهم، c'est normal، الحساب لازم، الحساب لازم. وها كنتو.